والله اول مفاجآت 2026، 1 جانفي 2026، اول الساعات في العام الجديد، تشيلسي يقيل المدرب نتاعو انزو ماريسكا خارج اسوار ستانفورد بريدج. انزو ماريسكا اللي جاب لتشيلسي اول زوز القاب في اول موسم ليه، جاب لهم ال World Cup كاس العالم للاندية وجاب لهم ال Conference League، زوز القاب في اول موسم ليه مع تشيلسي. بعد موسم كامل كان ناجح للايطالي اللي جاي من ليستر سيتي، توا يلقى روحه خارج اسوار تشيلسي بعد الهزائم الاخيره، بعد انتصاره على برشلونه. المدرب ينهار انهيار كبير. اللعب موجود، التكتيك موجود، الاهداف موجوده، ولكن رئيس النادي اذا غضب عليك انتهى الموضوع. انتهى موضوع انزو ماريسكا مع تشيلسي. اكتبوا لي انتم في التعليقات توا شكون المدرب اللي تراه صالح حاضر موجود لتدريب تشيلسي. انتم ما تنساوش ال follow، تتبعوا معايا كل المعلومات اللي تابعه كرة القدم العالمية والعربية وكاس افريقيا وكل شيء.